نازل بعد ما وصلوا. انا ما بعرف يعني، ما بفهم انه انا المفروض اشيل حاجاتي واجري يعني، لانه الناس قاعده تجري وكده. فانا وقفت وداير عليهم كتبي بشكل منظم وشكل مرتب، يعني الكتب هي جديده وكتب قيمه يعني، محتاج انه انا اخذها بالصوره كده. فدي طوالي بدوا يعني يخموا في الكتب كده بصوره مهم زيها وزي اي يعني زي الحياه اللي بتتباع في السوق يعني، ما بيفتكروا انه دي كتب ودي قيم المفروض يعملوا معاها بشكل. التحدي اللي قاعد يواجه الناس كلهم هو التحدي بتاع المحليه، الكشه. ونحن قاعدين نعيش فكره الكشه دي مع الناس بتاعت الشاي وبتاع الورنيش والباعة المتجولين والناس اللي اوريدي هم ضحايا للتهميش الاقتصادي. يعني لقيت نفسي بدأت أتكلم مع الناس اللي من حولي يعني ستات الشاي والباعة المتجولين وبتاع، يعني الصراحة بحرض فيهم عليهم إنه إخواننا الكلام ده يعني، أها أنتوا عايشين كيف وبتقدروا تعيشوا مع القصة دي. جو ناس الشرطة تاني ومعاهم واحد من الموظفين بتاع مؤتمر محلية الخرطوم، ومشينا وفتحوا لي بلاغين. في بلاغ بتاع اعتراض موظف أثناء تأدية واجبه، والبلاغ الثاني هو مخالفة أوامر محلية. يعني الكتب دي اترفعت في العربية تحت المحلية. الدفار طبعا بيكون مؤجر من السوق. الدفار ده فيه يعني أي شكل ممكن تقدر تتخيله يعني كوكتيل بتاع فوضى. يعني قانون وعلى كراسي بتاعت بلاستيك، على يعني جرادل بتاعت عصير، على قفف كده كسرة من فيها بلاوي الدنيا دي كلها يعني. فيه النشاط الاقتصادي الهامشي ده اللي بيسموه هامشي ده كله. في النهاية يعني النشاط المعيشي بتاع البني آدمين اللي قاعدين يت يعني يترصوا في الشوارع دي. انا كنت لحد اللحظه دي ما قلت اي حاجه. فقام بتاع الشرطه بيتكلم معاه بانه يا اخي الزول ده بيتكلم انه حق العمل كونه هو يشتغل، انه ده حق دستوري، والزول ده خالفنا وتحدانا وكده. فبتاع النيابه طوالي قام قال له شفت الزول ده، الزول اللي اتكلم عن حق الدستوري ده، الزول اللي عمل فيها مثقف ده، بالله يترصدوه في اي حته في يعني شغال فيها مدخله، وجيبوه لي هنا وانا افتح لك بلاغات هناك. انا حقيقه ما عندي خلفيه عن ال عن فكره الاوامر المحليه دي. الامر المحلي المقصود هو انه اي فرش ارضي يعتبر مخالفه في نظر اصحاب القانون دي يعني. اي زول بيمارس نشاط ما منظم وده مخالف للاوامر المحليه دي. الارض في الشوارع بالنسبه لهم مخالفه للاوامر المحليه دي. وكده هم حجتهم بانه في اماكن يعني اماكن في السوق مخططينها، هم بيحاولوا يأجروها للناس دي عشان يشتغلوا فيها. فالزول ما بيقدر يأجر من المحلية أو يعني بيلقى فرصة تصديق لممارسة النشاط الهامشي ده ذاته دار له تصديق. فأنا ما عندي خلفية عن القصة دي.